ها هلو. نشوف لقاء يثير الجدل ويمكن دراما جديد للخليفة وعباس الركابي. فيطلع عباس الركابي يعترف يقول يا جماعة الخير ترى انا بنية. انا حقيقة انا بنية. عباس الركابي شاركته اخذتها اشتهرت بيها وطلع واعتذر عن الفيديو السابق وقال يابا انا غلطان واتمنى تسامحوني وانا بنية اختكم انا سامحوني. فاحنا قلنا له مسامحينك. وهنا الخليفة يسأله سؤال، انت تركز لي بالسؤال العميق حبيبي عزيزي المشاهد، ركز بالسؤال العميق انتبه. انت كذبت هواي؟ راح يجي سؤال هنا يقول له انت هواي كذبت عن المتابعين. سامر الحساس يتقزز من الكذب، بينما سامر هو كذاب انا وعنده فيديو ساعة تنزل فيديو تعترف بيه احسن ما انزل الفيديو لك تعرف شلون كذب. اذا ما لقيت انه اقبال من الحكومة السعودية وما لقيت اقبال منه هو شخصيا، راح اضطر انشر كل شيء على الانستغرام مالتي. انا ما استحي، فراح انشر كل شيء بكل التفاصيل بكل الامور المخله بالادب. طلع بي وقال يابا يوتيوبر تنزل اطفال وراح شهرة وعنده ادلة، واليومك هذا ما كشف الادلة مالته بس وجه اتهام، هذا يعتبر كذب. وين الحملة مالتك؟ اعتقل مساعد السعودي والراي العام. ها حبي، ها سامر الكذاب، سمور الحساس يتحسس من الكذب. السؤال الثاني لا تتخربط حبيبي، خليك مركز وياي، لا تخربط بالسؤال الثاني، ورانا كومة أسئلة وكلها عميقة. عباس الفيديوهات اللي بعيدة عن الذوق العام وكلها بالصميم. يقول له الفيديوهات البعيدة عن الذوق العام، المفروض أنت تنسى هذا السؤال يا سامر. زعك؟ من تاخذ طفل خابرك قال لك الخليفة أنا ابتزوه، تاخذه وتسوي يا لقاء وتحرجه بس وش سوالك؟ لا تبكي. هاي من ضمن الذوق العام. لو الخليفة فوق الذوق العام، ها خليفتنا حبي، لو الذوق العام الشكله مثل ما تريد. السؤال الثالث حبيبي المشاهد، انا كانها لعبة روحك، شوف هي القضية بيها خوش مشاهدات فاستحملني. الطاشين وغيرهم من يوقع بخطأ ما يقول انا غلطان، يقول له الطاشين من يوقعون بالغلط يقولون احنا غلطانين. الله الله على الاحساس. اي وبالدليل انت واحد من عندهم ما طلعت ولا اعتذرت، شفصاتك وايد سويت نسمور الحساس، شفصاتك عدلها. السؤال الرابع عزيز المباوع الكريم، اشوف انت هنا بديت تحرجني، بديت تضوج. لا ضوج حبيبي، لا، شوف اسئلة كلها خفيفة لطيف وجميلة وهادفه وغصبا عليك التعليقات السلبية. بالفيديو نشوف سامر يقول تعليق سلبية وتأثيرها على المجتمع، التعليقات السلبية تأذي سامر. سامر حبيبي سمور الحساس، أعرف واحد يودي جيش يغلط ويفشر، تمام، يودي جيش يغلط ويفشر على العالم، احذروا. سووا لي update مال فشار اريد اتونس بيهن. سمور الحساس اللي ما يعجبه يشوف تعليقات سلبية ويكمل ويتكلم على برنامج هذا ال cringe. راح اخلي صورة اشتغل عباس الركابي او البنية، تمام، على مود المشاهدات. سمور الحساس نفسيته اشتغل طفل وجاب براسه 3.5 مليون مشاهد وعرض فيديو بدون علم اهله، طلعه قدام الملأ اسئلة ما تسالها كبير وطلع بدور البطولات على مود المشاهدات. ما طلع لا اعتذار للطفل ولا له للطفل ولا اعتذر على الفيديو ولا حذف الفيديو. فيديو اليوم يومك موجود عليه 3.5 مليون مشاهد. سمور الحساس يعني ما يحب واحد يستغل الاطفال، بس هو يستغل الاطفال. المنطقة مالته نص سردان، يعني سمور الحساس المنطقة مالته من باب المنطقة مالته كلها خرط، يعني لا حد ياخذ المنطقة مال سامر الخليفة اللي ياخذ المنطقة مالته، فالمنطقة مالته عبارة عن غباء سمين، والأسئلة مالته كلها المفروض هو ينسأل عليها، المفروض هو يجاوب عليها. وتشوفون بالفيديو كسعة يقول له لا تبكي، ابكي ابكي على مود المشاهدة، أشوفك هواي تبكي، ابكي ابكي ابكي، مشاهدات مشاهدات مشاهدات. بأول يوم يصعد الفيديو 1.5 مليون، لا تبكي، ابكي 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 ابكي. نهاية الفيديو أقول لكم حكاية واحدة بس، welcome بس كام، welcome بس كام، welcome بس.